بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، أحبابنا الكرام، لقاء متجدد مع حضراتكم دائما نحاول نطرح فيه طرح نتكلم فيه في موضوع نحاول أن نبحث فيه عن فائدة تكون لنا زادا ونحن سائرون في الطريق إلى الله عز وجل. النهاردة هتكلم مع حضراتكم عن قصة حدثت تقريبا زي اليومين دول بعد موسم الحج على طول، وهي قصة واقعية فيما يبدو وفيها عبرة حلوة قوي. حبيت أشاركها مع حضراتكم عشان أنا نفسي الناس كده تبتدي تغير حساباتها. قصة بتحكي ان في اتنين قعدوا في المطار وهم في مطار جدة، القصة بتقول، وقعدوا جنب بعض، راجل كبير وراجل كبير. فواحد فيهم طبعا لقى التاني قاعد وهو قاعد، والاتنين مفيش حد، لا ده مع حد ولا ده مع حد. فقال اما اقيم حوار، فقرب من التاني وقال له السلام عليكم، حضرتك انا اسمي فلان، انا بشتغل مقاول، على فكرة ما شاء الله دي السنة العاشرة ليا اللي بحج فيها. فتبسم الراجل اللي جنبه وقال له ودي اول مرة انا بحج فيها. فقال له يا انا بقالي 10 سنين وكذا وكذا، حجيت ازاي؟ فقال له والله دي قصة طويلة ومش عايز اشغل حضرتك بيها. قال له احنا قاعدين منتظرين والوقت طويل، يلا بينا نتكلم. قال له عامة انا مش عاوز احكي لان قصتي فيها حاجات غريبة قوي. قال له يا سيدي خلينا نتسلى، ادي احنا قاعدين. ابتدى الراجل يحكي، قال له انا بشتغل طبيب وقعدت 30 سنة اشتغل واحاول احوش فلوس عشان اقدر احج، وبعد ما اشتغلت الحمد لله 30 سنة وعملت كل المتطلبات المطلوبة مني لولادي وبيتي وكذا وكذا، وحوشت المبلغ اللي انا المفروض هطلع احج بيه، جيت طالع من المستشفى في مرة والحمد لله ابتديت اخد متعلقاتي وابتديت اجهز حاجتي وجمعت المبلغ اللي هروح ادفعه لشركة السياحة. لقيت ست كنت بعالج ابنها ومتابع حالة ابنها فترة طويلة جدا، لقيتها جاية ومهمومة وبتعيط. في ايه يا ستي؟ قالت لي احنا مش هنكمل علاج في المستشفى. قال لها ليه؟ طيب انا قصرت معاكم في حاجة؟ ده انا ابنك زي ابني وبعامله. قالت له حضرتك بتعامل ابني اكتر من والده، لكن احنا للاسف مضطرين نسيب المستشفى ونمشي. ودمعتها على خدها والست مشيت. الدكتور جري على القسم، ابتدى يدور فين الولد. قالوا له الموضوع في الحسابات. راح الحسابات، قال لقاهم بيقولوا في الحسابات لان للاسف الست مش قادره تكمل المصاريف، ودي مستشفى طبعا خاص، فبالتالي احنا اضطرينا نقول للست انها تمشي. الدكتور بيقول بحط ايدي في جيبي لقيت المبلغ اللي انا محوشه واللي كنت رايح شركه السياحه ادفعه. قلت لهم يا جماعه اتفضلوا المبلغ ده، 6 شهور علاج مقدم والولد يتعالج، بس بالله عليكم بلغوا الست ان احنا ابتدينا نعمل قسم خاص للعلاج الاقتصادي او العلاج المجاني او ايا كان المسمى، ومحدش يحرجها ويقول لها ان انا دفعت الفلوس. حصل الكلام ده فعلا، والراجل روح بيته دمعته على خده وبيعيط، لكنه قال انا كنت حاسس احساس ما حسيتوش قبل كده. كان في احساس عندي بالرغم من ان انا حزين جدا لان هيضيع عليا الحج، الا ان انا كان عندي رضا وكان عندي اطمئنان غير طبيعي. يشاء السميع العليم اللي هو اكرم الاكرمين ان هو يروح تاني يوم الشغل لقى المدير بيدور عليه، تعالى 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 عاوزينك. قال له في ايه بس؟ قال له صاحب المستشفى راجل مريض وعاوز يسافر يحج، والدكتور اللي هو بيرتاح له دايما وبيسافر معاه دايما زوجته على وش ولاده، وهو طبعا مش هيقدر يسيب زوجته. فقلنا له طب نعمل ايه؟ نرشح مين؟ فرشحك انت تطلع تحج السنه دي مع صاحب المستشفى. مش كده وبس، سافر الدكتور عشان يحج، حكى لصاحب المستشفى عن الموضوع وعن القصة وحكى له الحكاية. صاحب المستشفى صرف له مكافأة تعادل المبلغ اللي اداه للست، أنشأ قسم للعلاج الاقتصادي والعلاج لغير القادرين في المستشفى، وأصبحت المسألة سبحان الله سبحان الله أكرم الأكرمين. أنت بس اتعامل كويس، أنت بس عامل ضميرك وعامل الناس بما تحب أن يعاملوك به. انت قدم وربنا سبحانه وتعالى اكرم الاكرمين، انت ابذل وربنا سبحانه وتعالى هيجزيك الخير، انت اعمل بس اللي عليك وربنا سبحانه وتعالى سيرزقك من حيث لا تدري. سبحانه وتعالى يمنعك، قد يمنعك او يمنع عنك شيء ليمنحك شيء افضل منه. الراجل ده لو كان طلع حج عادي لكان هياخد فلوسه، او اذا كان هيحج يبقى خلاص خسر فلوسه، لكان هيبقى سبب لعلاج مجاني الناس. تخيل كم الحسنات اللي هتجيله غير حجته بسبب كده. اخر درس عايز اقوله، لما تقعد مع حد ما تتباهاش باللي انت بتعمله. انا حجيت 10 حجات، انا مقاول كبير معايا فلوس. متهيألي اي واحد فينا دلوقتي هيرى عظم اجر اللي حج حجة واحدة واللي كان سبب في علاج ناس كتير من راجل حج 10 مرات. الناس اللي ما قدرتش تحج السنة دي واللي معاها فلوس ما شاء الله تقدر تطوف حوالين بيوت الفقراء اكتر من انها تطوف حوالين الكعبة اللي مش قادرين يطوفوا حواليها. رسالتي النهاردة واضحة، متهيألي مش محتاج أكررها. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا وأن يجعله خالصا لوجهه. أترككم في رعاية الله وأمنه. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إيه ده؟ لسه ما اشتركتوش؟
جماعة اشتركوا في القناة، اشتركوا وإن شاء الله هتلاقوا كل مفيد وهتلاقوا كل حاجة تعجبكم إن شاء الله. أوعدكم مش هتندموا. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.